الليلة حنتكلم دقيقة. أنا ما شربت القهوة، حتكلم كيف أشرب أول. الليلة حنتكلم كيف حنحول الشكل ده ده. أنا عارف إنه ده ما حاجة خرافية حاليا. أنا بقدر أعمل الهاندسكيب، أزرع النباتات، لكن الباقي بيد ربنا. أنا عامر محمود، محارب سرطان، ودي أحواض عامر. التربة اللي حستخدمها هي عبارة عن أكواريو، بصراحة أنا معجب بها جدا. فكل اللي حنعمله حنحط أول شي طبقة بسيطة عشان نقدر نوزع رود تابس. في المقدمة ما حطينا تربة كثير لأنه نباتات المقدمة ما عندها جذور عميقة فما بتحتاج. أما في المؤخرة لو ملاحظين في تدرج لفوق، دي بتساعدنا مع الهاردسكيب، وأيضا بتساعد في النباتات الخلفية لأنه بتحتاج جذور عميقة، فلازم نرفع عليها التربة عشان تنمو بشكل صحيح. للهاردسكيب قررت أمشي بشكل بسيط، بدل ما أتعب نفسي في الهاردسكيب اخترت دريفت وود أو سبايدر وود بشكله جميل وقطعتين حجر، حيكون أسهل شيء. I am the one, the way your son don't... 2,000 years later. وأكيد عشان نثبت الخشب بنحتاج مناديل، أي نوع بتاع مناديل، وسوبر جلو. سوبر جلو كل اللي حنعمله حنقطع قطعة صغيرة من المناديل ونعملها على شكل كرة، وحنحطها في نقاط الاتصال ما بين الخشب أو نقاط التلامس ما بين الخشب والحجر. حنعمل كم قطرة من الجلو وبكده حنعمل طبعا في أكثر من مكان، وبكده حنتأكد الخشبة حتكون ماسكة كويس وما حتطفو لما أملأ الحوض بالموية. شوفوا، صراحة إلى الآن أنا ما عارف عايز أعمل شنو بالضبط، بس عندي نباتات حتموت، يعني مثلا زي روتيلا هاتشرا. أنا ما حقول أسامي النباتات، أنا ما بعرف أنطق حرف الراء، ححطه في الشاشة ما بعرف أنطقه. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، ده ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه، ده عايز يتعالج ويجي لنا. فحكتب أسامي النباتات في الشاشة أحسن عشان الناس ترتاح في الكومنتات. فأنا ما متأكد إذا النبتة دي حتعيش أو حتموت، لكن حجرب إن شاء الله تنجح. يلا نبدأ. يا رب يا رب يا رب، ما ظنيت حتعيش بس.
للأسف دي ماتت، لكن لحسن الحظ عندي تاني. اوكي الويبنز كويسة. بس ما في أحسن حالاته لكن كويسة. جبت عندي 2 حالتهم ما أحسن شيء كمان، وزي ما شايفين كده تأكدنا إنه الهاردسكيب ما حيتحرك وحيكون ثابت، actually ثابت زيادة عن اللزوم لكن ما مشكلة. فدي بتساعدنا في عملية النظافة أو إنه نتأكد إنه الخشب ما حيطفو. حاليا جينا لمرحلة الزراعة. أنا بحب أعمل حركة تعلمتها إنه تحدد الأماكن اللي حتزرع فيها الأشياء، يعني تعمل لك خريطة. الخريطة دي شوية بتساعدك إنه أنت، عشان أنا عندي خطة حتكون جزء منها هنا في الزاوية دي، ده هيكون في الزاوية دي. للفلترة قررت إن أنا أمشي مع سامسونج 603 بي، وفي الحقيقة ما فلتر، هو بري فلتر لكن إحنا حنعمله فلتر. في حاجة شفتها عجبتني عشان كذا جبت ده، لكن نفتحه مع بعض. ده الفلتر كله، ده الموتور، وده صندوق الإكسسوارات طبعا كالعادة سامسونج والهوز الأخضر، ودي الداخل والطالع من الموية. طبعا ديل كلهم ما حستخدمهم، في المقابل حستخدم هوز شفاف والحاجة الكيوت دي. ده السبب انه انا اشتريت الكانستر ده او الفلتر ده، حوريكم ليها. الحاجة دي كيوت زيادة عن اللزوم. انتوا شايفين الحجم؟ شايفين الحجم ده؟ It's too cute. It's disgusting. مقارنة يعني شوفوا ده بيده، الفرق شاسع. الحاجات دي صغيرة شديد، أنا بصراحة خايف إن أنا حكسرها. طبعا رجعنا للعادة القديمة بتاعت إن إحنا نسرق ميديا من فلتر اوريدي شغال. زي ما عارفين الحاجة دي بتسرع الدورة البيولوجية. وحاليا حنركب ال CO2 system، طبعا طفاية حريق ما بستغنى عنها، وأرخص نوع في السوق بتاع منظم بتاع CO2. في فيديو مفصل هخليه لكم هنا أو المهم في الديسكريبشن، أنا إلى الآن ما عارف الاتجاهات فهو حيكون في الديسكريبشن، فيها شرح كامل عن كل اللي بتحتاجه عشان توصل ال CO2 system بتاعك. وأخيرا اتملى التانك موية. بلا صياح أرجوكم، بلا صياح، الوضع ريلاكس خلاص.
أدري إني سحب. أنا حاعترف فعلا الحوض اتملى موية قبل 3 أيام، لكن بصراحة أنا كنت كسلان فما ركبت الفلتر ولا ركبت CO2. لكن في فايدة، زي ما شايفين هنا على الخشب المادة البيضاء أو الشكل اللزج الأبيض. مبدئيا الحاجة دي أبدا ما مضرة وما بتأثر لا على السمك ولا على النباتات. هي عبارة عن تعفن أو عفن، نفس العفن اللي بيكون موجود في الخبز أو الكيك لما نخليه فترة. بيتكون لأنه الأخشاب بتكون غنية بالعناصر الغذائية، وغالبا الفلتر عندك بيكون جديد، فلسه ما في بكتيريا كافية انه هي تتعامل مع الموضوع ده. ازالتها بتكون بكل بساطة باستخدام سايفن، يعني انت زي اللي بتغير في موية الحوض، بالاضافة لفرشة. وزي ما شايفين هنا مجرد انه احنا ننظف الخشب بيطلع معانا العفن ده وبيطلع خارج الحوض. حتى لو ما عملت اي شيء ممكن لوحده بعد 2-3 أول ما الحوض يستقر حيمشي ويختفي تماما زي اللي كان ما موجود. وبعد 3 أسابيع زي ما شايفين الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحوض مستقر تماما. وبعد ده جاء وقت السمك، لكن خليني أوريكم الحوض أول. هنا عندنا الهير جراس ما شاء الله خلاص قفل. عندنا الرني ما حنطق اسمها ما بعرف اسمها، النبتة الحمراء دي ما شاء الله الجروث باين. الرابنز، وعندنا الروتيلا زي ما شايفين اللون البينك في الأول اللي في الطرف، إن شاء الله لما تكبر كويس كلها حيكون لونها أحمر. وهنا أضفت طبعا الكلين اب كرو من بدري شوية بدون ما أصور. عندي يلو تشيري شرمب تقريبا 10 زي ما شايفين لهم هنا. وعندي سنيلز، دي سبوتد سنيل، ودي نسيت اسم السنيل دي بصراحة. على العموم الحوض جاهز وما فيه أي مشاكل. بعد ده نبدأ نجهز السمك. السمكة اللي اخترت ان انا احطها في الحوض ده هي الليمب اي. الليمب اي سمكة صغيرة جدا، حجمها ما بزيد عن 3 سنتي، في اكبر حجم لها، وهي سمكة مسالمة جدا. في مقولات انه هي بتنط من الحوض، لكن انا بشوف انه هي بتنط في حالة انه ما حست بالامان وكذا. حنبدأ نعمل اكليميشن اللي هو نعادل درجة حرارة السمكة اللي في الكيس مع الحوض. طبعا لازم نطفي النور عشان السمكة ما تحس بأي سترس. كل اللي نعمله نخلي الكيس يعني مدة نص ساعة السمك حيكون جاهز. وبكذا يكون الحوض جاهز تماما، وأنا سعيد جدا إنه الحوض طلع بالشكل ده. وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك كذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنسى تعمل لايك، وإذا ما مشترك في القناة أنصحك إنه أنت تشترك وتشغل جرس التنبيهات عشان توصلك كل الفيديوهات أول بأول. كان معاكم عامر، ونشوفكم في الفيديو الجاي.